آتينا داود وسليمان علما وقالوا الحمد ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الحمد وورث سليمان داود
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين صدق